الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته. الله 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 أزكى النسبي أعلى الحسبي أزكى النسبي أعلى الحسبي كل عربي في خدمته. أزكى النسبي أعلى الحسبي أزكى النسبي أعلى الحسبي كل عربي في خدمته. الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته. الله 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 الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته. الله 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 پاک الرسل فضل وعلا اهدى سبلا لدلالته. پاک الرسل فضل وعلا اهدى سبلا لدلالته. الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته. الله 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 الله. جبريل أتى ليلة أسرى ورب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى ورب دعاه لحضرته. الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته. الله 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 الله. فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته. الله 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 الله. جاء الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته. جاء الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته. الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته. الله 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 الله
अल्लाह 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 मुहम्मदुर रसूलुल्लाह।